انت كتضيع وقت كبير باش تقاد واحد ال post ناضي وتلوحو في انستغرام بال hashtags ديالو والتصويره ديالو. قدينا واحد ال AI automation اللي فيها ايضا تيليجرام bot، اللي بها غادي نقادو واحد ال post ناضي بالسكريبت ديالو، التصويره تكون pro وال hashtags، وتبوستا في انستغرام، بحال اخر post عندنا هنايا في داتا ماروك اللي فيه الرؤية ديال المغرب في 2030، يعني المغرب الرقمي وايضا كاس العالم. donc كما كتشوفوا كاين بزاف ديال les détails، كاين les hashtags، وكاين ايضا هاد ال copy هادي اللي مديوره هنا، يعني شي حاجة اللي زوينة و alignée مع داكشي اللي كنبغي. دابا غادي نشوفوا les détails ديال ال workflow ديالنا. هنا باش نبسطوا الشرح قسمناه لثلاثة ديال les parties. كاينه ال partie الاولى اللي فيها AI agent، وهنا خدمناه بجوجل جيميناي، يعني داك ال agent كيفكر، كي raisonner، كيستعمل les outils اللي عنده en disposition باش في الاخر كي crafter مزيان des idées، واحد ال copy مزيانه، واحد ال hashtags مزيانين، وايضا واحد ال prompt اللي كتمشي لواحد الموديل ديال l'imagerie. يعني هذا الموديل كيمكننا باش اننا ن générer واحد l'image. donc كيدوز من هنا لهنا، هنا فين كتوقع ال image generation، فين يعني بحال ديك l'image اللي شفنا قبيلة في اخر post. من بعد l'image كن stocker وها في واحد ال provider، واحد ال cloud، يعني ك stockage intermédiaire. من بعد كندوزو للانستغرام API. donc هنا كنستخدمو ميتا developer account باش كنتمكنوا باش اننا ناخذوا الصلاحيات ديال l'admin ون poster و داك ال post، يعني عن طريق داك ال bot ديالنا ن poster و ال post كامل بجميع ال assets اللي فيه في الانستغرام ديالنا. في الاخر كتوصلنا notification في تيليجرام، في ال bot تيليجرام ديالنا، باللي ال post راه تبوستا، وكيعطينا السمية ديال ال post، كيعطينا التصويره اللي فيه، وكيعطينا ال hashtags اللي فيه. هذا مقتطف من المحادثة اللي درنا مع ال bot ديالنا اللي كاين في تيليجرام، اللي عن طريقه يعني كنعطيوه l'idée اللي بغينا. مثلا عطينا المغرب في 2030، الرؤية الرقمية وكاس العالم وما الى ذلك. في الاخر فاش كيت exécuta ال workflow، يعني هنا فين كيكون داك ال trigger اللي كيخليه باش انه يت exécuta، كيعطينا اينا post، يعني شنو تلاح في ال post، شنو هما ال hashtags اللي فيه، وشنو هي ايضا ال text اللي. المفاجاة اللي عندنا في هذا ال reel هو انه انت وانتي ممكن انكم تعلموا معنا بحال هاد ال workflows وبزاف ديال les détails الاخرين في ال community ديالنا. ما عليكم الا تدخلوا ال site ديالنا community.datamaroc.online، فين غادي تقدروا انكم تسجلوا معنا في ال community ديالنا، تعرفوا التفاصيل ديال ال community شنو فيها، تعرفوا les avantages اللي كاينين فيها، منهم خرائط التعلم، منهم تقاد portfolio، منهم تخدم ببيانات حقيقية معطاة حصريا من طرف datamaroc.online، وبزاف ديال les détails الاخرين اللي نخليكم تكتشفوا في الموقع الرسمي ديال ال community community.datamaroc.online. تبقاو على خير.